في كل ألطاف الحياة أراه يفنى المداد ولا يحاط مداه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. أسأل الله أن يجعل هذا المجلس موجب للرحمة والمغفرة والرضوان. حديثي معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته في هذه الدقائق اليسيرة سيكون بحول الله وقوته وفضله ونعمته عن آية في سورة الأعراف. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. بالنسبة للميقات، أولاً الله سبحانه وتعالى وعد موسى إنه ينزل عليه التوراة في جبل الطور. هذا المكان للميقات، ميقات زماني ومكاني. ولما جاء موسى لميقاتنا، الميقات المكاني والزماني. فالله سبحانه وتعالى وعد موسى في المكان هذا في جبل الطور، والزمان شهر ذي القعدة، وأمره يصوم الشهر هذا كامل، يصوم 30 يوم. موسى عليه السلام لما صام 30 يوم استاك في آخر يوم من أجل أنه يذهب خلوف فم الصائم، فأمره الله يصوم 10 الأيام الباقية في 10 ذي الحجة. يقول الله سبحانه وتعالى: فتم ميقات ربه 40 ليلة، 40 يوم. واختار موسى 70 رجل من قومه من أجل ينزل الله سبحانه وتعالى 70 رجل من قومه من خيارهم. وسجد موسى قبل ذلك، وهي اللي قال الله سبحانه وتعالى: ما أعجلك عن قومك يا موسى، لأن موسى 70 هؤلاء سبقهم وذهب إلى جبل الطور قبل ما يصل قوم. وما أعجلك عن قومك يا موسى، قال: هم أولئي على أثري وعجلت إليك ربي لترضى. على كل حال، لما جاء موسى الآن تصورنا أن موسى جاءه قومه سجدوا وسمع كلام الله. الله سبحانه وتعالى يناجي موسى وسمع كلامه وسمع 70 كلام الله. قال الله: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. أولاً إثبات صفة الكلام لله. وسبحان الله أيها الكرام، بالنسبة لصفات الله سبحانه وتعالى نثبتها كما جاءت ونؤمن بها حقيقة بمعناها. وكلام الله سبحانه وتعالى بصوت وحرف، لأن في ناس ينكرون أن القرآن كلام الله، يقولون أنه كلام مخلوق وليس هو كلام الله، وهذا ليس بصحيح. إثبات صفة الكلام وإثبات بقية الصفات كلها كما جاءت. فمثلا صفة السمع أو صفة البصر نثبتها لله، لكن صفة السمع ليست محدودة. الله يسمع الأشياء كلها في آن واحد، وقربت ولا بعدت هو يسمعها. سمع الله غير محدود. إحنا سمعنا محدود، ممكن نسمع اللي في المسجد هنا، لكن على بعد 200 متر 300 متر أو كيلو أو أكثر لا نستطيع نسمع. فسمع الله غير محدود، يسمع الأشياء كلها في آن واحد، ويسمعها قربت ولا بعدت. إثبات صفة البصر لله. الله سبحانه وتعالى يرى الأشياء كما قال الله: إنني معكما أسمع وأرى. الله يرى الأشياء كلها سواء اختفت أو ظهرت، ويراها كلها في آن واحد. الله سبحانه وتعالى يرى الأشياء كلها في آن واحد ويبصرها وهي مختفية ولا ظاهرة. وشوف الله سبحانه وتعالى يقول في سورة المؤمنون: ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق
وما كنا عن الخلق غافلين. الله يرانا من فوق السبع الطباق ويرى مكاننا ويسمع كلامنا، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ويراها. وسبحان الله أيها الكرام، يعني شوفوا حديث الحجاب، قال إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام وحجابه النور، ولو كشف حجابه لأحرقت سبحات وجه كل شيء أدرك بصره، لأنه هو يرى الأشياء كلها، ما هو يرى شيء دون شيء، فهو أي شيء يدرك بصره يحرقه. فالله سبحانه وتعالى جعل حجابه النور. وأيضا يعني من صفات الله سبحانه وتعالى نؤمن إن الله ينزل إلى السماء الدنيا في الثلث الأخير من الليل، لكن ليس فوق شيء، مع نزوله سبحانه وتعالى ليس فوق شيء. وعند هؤلاء نهار، عند هؤلاء ليل، هذا ما ندخل في الكيفية. نؤمن إن الله سبحانه وتعالى إن ينزل في الثلث الأخير من الليل، ولكن نؤمن أيضا إن ليس فوق شيء. حينما ينزل ليس فوق شيء، لا سماء ولا ملائكة ولا شيء، هو العالي ليس فوق شيء. إذن أثبتنا صفة الكلام. حياة الله ليست مثل حياتنا، حياة الله كاملة لا يسبقها عدم ولا يلحقها فناء، فهو الحي، وحياتنا يلحقها يعني العدم. قبل 100 سنة ما كنا موجودين، وبعد 100 سنة ما احنا موجودين. يعني يلحقنا في البداية احنا غير موجودين، كنا غير موجودين في حين من الدهر، وفي وقت يعني تعيش لك فترة ثم تموت. لكن الله حي لا يموت، حياته كاملة، سمعه كامل، بصره كامل، هو يتكلم. لكن عندنا قاعدة: ليس كمثله شيء. الله يسمع، الله يرى، له يد، نؤمن بصفاته وبدون ما ندخل في كيفيتها ونثبتها لله سبحانه وتعالى. فالآن في الآية هذه يقول: ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه. كلمه وسمع كلام الله، وقلنا الكلام بصوت وحرف. وقال: ربي أرني أنظر إليك. قال: لن تراني. الكلمة هذه لن تراني اختلف فيها العلماء وظل فيها خلق كثير، لأنهم قالوا لما قرأوا لن تراني نفوا الرؤية تماما، رؤية الله نفوها لا في الدنيا ولا في الآخرة، ونفوها. والمسألة فيها تفصيل. في الدنيا ما أحد يرى الله، ما حي يرى الله إلا يموت في الدنيا من البشر، ولا يراه جماد إلا يدهده. فسبحان الله أيها الكرام، رؤية الله نثبتها، لكن في الدنيا نقول ما أحد يرى الله. حتى نبينا محمد لما أسري ليلة الإسراج قالوا: رأيت ربك؟ قال: نور أنا أراه. وموسى طلب الرؤية فقال: لن تراني. هذا في الدنيا. لكن في القيامة، يوم القيامة، الله يتجلى لجميع الخلائق، يتجلى لجميع الخلائق كلهم ويرونه، الكافر والمؤمن، فيصعقون جميعا. فيقول نبينا محمد: أنا أول من أفيق. هو أول من يفيق في رؤية الصعق. وهذه الرؤية رؤية التعريف في العرصات، حتى أن الكفار إذا دخلوا النار يقولون ماذا؟ يقولون للأصنام اللي كانوا يعبدونها وهي معهم في النار: تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين. طبعا شو الرؤية؟ ترى فيها أربع مسائل، فيها 4 مسائل. المسألة الأولى: ما أحد يرى الله في الدنيا، لا نبي ولا غيره. في العرصات نؤمن إن رؤية التعريف، يتجلى الله للخلائق كلهم يرونه ويصعقون جميعا. الرؤية الثالثة في الجنة، هذه رؤية التنعم. قالوا: وأسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة.
هو سأل الله أن يرزق الشوق إلى لقاء الله في غير مرض، في غير فتنة. لأن الإنسان إذا سأل الله وهو صحيح متعافي ما عنده شيء، هذا دليل على المحبة، الشوق إلى لقاء الله. فهو سأل الله سبحانه وتعالى الشوق إلى لقائه، وسأل لذة النظر إلى وجهه الكريم. قال موسى: يا رب، من أعلى أهل الجنة منزله؟ قال: من يراني غداة وعشي. اللي يرى الله غداة وعشي. وفي ناس يرونه يوم الجمعة. طبعا بالنسبة للغداة والعشي في صلاة الوقت، صلاة الفجر وصلاة العصر يرونه في الجنة. وفي ناس ما يرونه إلا يوم الجمعة في وقت الزيارة، لأن فيه في الجنة الزيارة. طبعا يقول ابن القيم في النونية الشهيرة: سبق بسبق، اللي يسبق الجمعة هنا في الصف الأول ويأتي قريب من الإمام، سبق بسبق، المقدم هنا مقدم هناك في الرؤية، في رؤية الله في الجنة، يرون الله سبحانه وتعالى. وفيه كراسي من ذهب وكراسي من زبرجد وياقوت، وفي ناس جالسين على كثبان المسك، ويحاضر الله كل واحد من الزوار في هذا المكان محاضرة. مثل ما الآن شوفوا الآن مضيف يخص كل واحد من الضيفان إذا دخلوا عنده يخصه بتحية. في حاضر الله كل واحد في الجنة محاضرة يكلمه ويتلذذون برؤيته. لأسألك اللذة هي أعلى نعيم في الجنة ورؤية الله. ولهذا اللي يأتي يوم الجمعة مبكر، اللي يأتي مبكر يسبق هناك في الصفوف الأول في رؤية الزيارة. وعلى كل حال الآن تصورنا موسى عليه السلام سأل ربه، قال: ربي أرني أنظر إليك، قال: لن تراني. اختلف العلماء في الكلمة هذه، ففي ناس قالوا لا، ما أحد يرى الله لا في الدنيا ولا في الآخرة، وهذا ضلال. الصحيح إن ما أحد يرى الله في الدنيا بالعين المجردة يقظة، ما يستطيع يرى الله، لأن خلق الإنسان ما يتحمل رؤية الله. إذا كشف سبحات وجهه يحترق كل شيء، فكيف الإنسان يرى الله سبحانه وتعالى؟ وأما في العرصات رؤية التعريف ويصعقون، رؤية الجنة أعطيهم الله قدرة يرون الله سبحانه وتعالى، فيهم من يراه غداه وعشي. بقينا في الرؤية المنامية. هل ممكن إن أحد يرى الله في المنام؟ نعم، يمكن إن الإنسان يرى الله في المنام بحسب صلاحه. نبينا محمد قال: رأيت إني قمت البارحة أصلي فنعست فاستثقلت في الصلاة فرأيت ربي في أحسن صورة، فقال: يا محمد فيما يختصم الملأ الأعلى. الحديث. فبالنسبة للرؤية المنامية ممكن أن الإنسان يرى الله في المنام. وأنا أذكر قبل أيام أنا اطلعت على مقطع مرئي فيديو، امرأة تسأل الشيخ تقول: إني رأيت الله في المنام. وقال لي: يا خديجة، ناداها. وبالنسبة للرؤية المنامية ممكن حتى ترى، ممكن يراه كافر منافق، ممكن يراه في المنام. الرؤية المنامية غير، فنؤمن به أنه ممكن الإنسان يراه في المنام. وعلى كل حال الرؤية المنامية عالم آخر، فنثبتها الرؤية المنامية لأن فيها حديث: رأيت ربي في أحسن صورة في المنام. هذه المسائل الأربع في رؤية الله. في الدنيا ما أحد يراه، أرني أنظر إليك، قال: لن تراني. في العرصات رؤية التعريف، في الجنة رؤية التنعم، في المنام ممكن تراه. بقينا في مسألة لأن الذين يقولون إن الله ما يرى يستدلون بالآية اللي في سورة الأنعام: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير. طبعا الرؤية شيء والإدراك شيء، الرؤية شيء والإدراك شيء. الإدراك يعني شوفوا مثلا على سبيل المثال الشمس نراها في النهار إنها متر، لكنها أكبر من الأرض في الحقيقة.
فالآن أنت تشوف الآية من آيات الله هذه، تشوفها إنها متر، لكن هي أكبر من الأرض اللي احنا نعيش فوقها. وسبحان الله أيها الكرام، الناس يرون الله سبحانه وتعالى يوم القيامة ويرونه في الجنة، لكن لا يدركون حقيقته. إنكم كما في الحديث الصحيح المتواتر: إنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة البدر لا تضامون في رؤيته. يعني ما أحد يزاحمك. الآن الناس كلهم على وجه الأرض يرون القمر، أحد يزاحمك يحجبك عن الرؤية؟ ما تستطيع. ولكن مع هذا إحنا نشوف القمر ونشوفه متر ونشوفه كذا، لكنه كبير، مخلوق كبير. فالرؤية شيء والإدراك شيء. بقينا الآن نرجع للآية نفسها. لما جاء موسى لميقات ربه: ربي أرني أنظر إليك، قال لن تراني. طبعا هو موسى لما سجد 70 معه، وناجى موسى ربه وسمع كلامه، وقلنا إثبات صفة الكلام لله بصوت وحرف، طمع في الرؤية، اشتاق إلى رؤية الله، فقال: ربي أرني أنظر إليك. وال70 هذول اللي معه طلبوا رؤية الله لكن تعنت، قالوا: لن نؤمن لك، في سورة البقرة: لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، متعنتين. فعاقب الله المتعنت وأرسل عليهم صعقة، فصعقوا 70 ذولا. فموسى عليه السلام في سورة الأعراف قال: ربي لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء تهدي من تشاء. ودعا ربه: أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. ودعا الله سبحانه وتعالى وقال: يا رب، كيف أرجع إلى بني إسرائيل وقد مات خيارهم؟ ماذا أقول لهم؟ فدعا الله. فيقول الله في الآية اللي بعدها في سورة البقرة: ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. سألوها تعنت الرؤية فعاقبهم الله. أما موسى سأل ربه شوق، فقال الله سبحانه وتعالى: لن تراني، ما تستطيع، لكن انظر إلى الجبل. فلما تجلى ربه، قالوا التجلي هنا هل هو تجلي كلي ولا جزئي؟ الصحيح أنه جزئي، إن الذي ظهر من الله سبحانه وتعالى في التجلي طرف بنانه كما في الحديث. قالوا: لي أنس تقول الكلام هذا؟ قالوا: ليش ما أقوله وقد قال رسول الله؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجلى بطرف بنانه، وليش ما أقوله وقد قاله رسول الله؟ فالله سبحانه وتعالى لما تجلى بطرف بنانه للجبل هذا، فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا، دك الجبل مع صوت هائل، فخر موسى صاعق، أغشي عليه أي أغمي عليه. ولما أفاق من الصعقة قال: سبحانك، نزه الله إن ما أحد يراه في الدنيا، ما أحد يراه كما سمعتم في الحديث، لأن ما أحد يراه في الدنيا حي إلا يموت، ولا جماد إلا يتدهده، ولو كشف حجابه لأحرقت سبحات وجهه، كل شيء أدرك بصره، وهو يرى الأشياء كلها لأن بصره غير محدود سبحانه. فأفاق قال: سبحانك، تبت إليك من هذا السؤال، تبت إليك أي من هذا السؤال، وأنا أول المؤمنين أنه لن يراك أحد في الدنيا. هذا الحديث مختصرة هو تفصيل حول رؤية الله. في المسألة هذه ظل فيها خلق كثير، وفي ناس منكرينها لا يؤمنون بها. وسبحان الله أيها الكرام، هذا الدرس اللي سمعتموه هو يبين رؤية الله في الدنيا، ورؤيته في العرصات، ورؤيته في الجنة، ورؤيته في المنام، وكيف حصل لهؤلاء المتعنتين عندما طلبوا الرؤية
وماذا حصل لموسى لما طلبها شوق. فهذا الحديث الآية هذه تعطينا هذه المسائل كلها، وهذا يعطينا يا جماعة إن الإنسان يقرأ القرآن وما يفقه كثير منه. قالت وإيش المشكلة؟ ليش ما الواحد يفتح القرآن ويقرأ زي ما ويفهم زي؟ قال ما تستطيعين. فسري لي كل ختار كفور. توقفت. كان بعض الناس سبحان الله يا الكرام يتعنت في الأسئلة، يتعنت. هذا القرآن لابد يؤخذ عن طريق العلماء وأهل العلم، والمسائل هذه أيها الكرام دقيقة ما يخوض فيها الإنسان إلا بعلم. ولعلمكم ظل فيها أناس كثير، والحمد لله الذي هدانا لما اختلف فيه من الحق بإذنه، إنه يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. اللهم إنك ترى مكاننا وتسمع كلامنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. نسألك وأنت الكريم الذي لا أكرم منه، والرحيم الذي لا أرحم منه، والعظيم الذي لا أعظم منه، يا سميع الدعاء، يا رب الأرض والسماء، يا من له الدنيا والآخرة، يا من له ملك السماوات والأرض، يا من إليه المرجع والمآب. الملك ملكك، والحكم حكمك، والخلق خلقك، والأمر أمرك، وأنت الله العظيم الذي لا أعظم منه. نسألك يا رب العالمين، فإنه ما شئت كان وما لم تشاء لم يكن، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، لا إله لنا غيرك ولا رب لنا سواك. نسألك لنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولوالدينا ولأزواج ذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم وجميع المسلمين، هب لنا جميعا رحمة من عندك، هب لنا رحمة من عندك تهدي بها قلوبنا، تشرح بها صدورنا، تيسر بها أمورنا، تغفر بها ذنوبنا، تستر بها عيوبنا، تصلح بها ظاهرنا وباطننا، ترزقنا بها حسن الخاتمة. اغفر لنا ولهم كل ذنب واعصمنا منه يوجب سوء الخاتمة. اللهم هب لنا رحمة من عندك تدخلنا بها الجنة، تحجبنا بها عن النيران، ترفع عنا وعنهم وعن المسلمين كل عذاب وكل بلاء وكل وباء وكل داء. اجعل خير أعمارنا أواخرها، خير أعمالنا خواتمها، خير أيامنا يوم نلقاك. ارزقنا الأمن وإياهم في القبور، والأمن يوم البعث والنشور. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.